السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعي قناة صحة طفلك مع دكتور أحمد مهنا. هكلمكم النهاردة عن وصفة جميلة ومفيدة جدا ممكن نعملها في البيت لعلاج الكحة عند الأطفال. بداية، الكحة أهم حاجة في علاجها هو علاج سببها. ثانيا، اللي احنا هنقوله النهاردة مش بديل عن الكشف أو معرفة سبب الكحة، دي فقط ممكن نعملها في البيت لو الكحة خفيفة، مش مؤثرة على نشاط طفلي، مش مقللة نومه، مش بتخليه مش عارف ياكل، يعني كحة متقطعة على فترات بسيطة، تعبان خفيف ودور فترة بسيطة. كحة حادة ممكن أديله الوصفة دي واكتفي بيها. أما لو في صعوبة نفس، لو في حرارة مرتفعة، لو الكحة عنيفة، لازم ألجأ لطبيب لمعرفة السبب. الوصفة النهاردة وصت بيها المؤسسة الصحية الوطنية البريطانية سنة 2018 واعتمدتها كتوصية في حالات الكحة للأطفال فما فوق سن سنة. وصفتنا النهاردة مفيدة جدا لعلاج الكحة وكمان لعلاج التهاب أو ألم الحلق، وهي العسل. العسل كلنا عارفين فائدته وبناكله، بس ممكن ما نكونش بنواظب عليه لبعض الناس، وفي بعض الناس بتحبه يبقى مستديم معها. فمن النهارده نعرف ان احنا عندك كحه، كل عسل. طيب اعملها ازاي للاطفال؟ للاطفال تحت سن سنه ممنوع، لان انا بخاف ان العسل ممكن يتسبب في عدوى البوتوليزم، والعدوى البوتوليزم هي الميكروب شبيه او هو فعلا نفس الميكروب اللي موجود في الفسيخ، بنحذر منه في وقت الفسيخ، فبنخاف ان لا قدر الله الطفل يصاب بيه، وده عدوى مميته مش عدوى بسيطه. طيب بعد سن سنه هبدا ادي العسل. هديه ازاي؟ هتجيب كوبايه، وفي الكوبايه بنحط فيها ميه مغليه ونسيبها تبرد شويه، ونحط عليها نص ليمونه، ثم نحط معلقه او معلقتين عسل ونقلبهم ويشربها الطفل وهي دافيه عشان يستفيد بيها كسوائل دافيه وكعسل وليمون كقيمه غذائيه. هي دي الوصفه ومش محتاجين غيرها. ممكن في بعض الامور التانية تساعد، ممكن بقى زي الزنجبيل، ممكن زي لو في شوربه خضار، ممكن كل الحاجات دي، حتى ورق الجوافه عليه كلام لكن ممكن نجربه. بس اللي احنا بنوصي بيه واللي معتمد هو العسل مضاف الى الليمون والماء الدافي. دي وصفه مجربه ومعتمده تقدري تديها لابنك وانت مستريحه من غير اي قلق. تاني حاجه، اي علامه خطر تظهر على ابنك سواء قبل ما تدي العسل او بعد ما تدي، من علامات حراره او صعوبه نفس او عدم استجابه للكحه والكحه شديده، لازم ابنك يكشف. دي مش بديل، دي فقط للمساعده في تقليل الاثر. كمان لازم نبقى عارفين ان العسل الكتير هيسبب تسوس اسنان، فاحنا مش محتاجين كميات، احنا بس بنستخدمه للفايده، وحتى في الاوقات العاديه لما نستخدمه برضه استخدامنا يبقى محدود، يعني يبقى بس على ناخد فايدته مش بكميات، ويبقى كميات كبيره على فترات طويله. طيب ده بالنسبه للعسل. ادويه الكحه نتكلم عنها بالمره. ادويه الكحه ممنوعه قبل سن 6 سنين. قبل سن 6 سنين ما بديش ادويه كحه، ده لازم ابقى عارفه. تروح للدكتور انا عايز دواء كحه، مفيش دواء كحه قبل 6 سنين. ان كنتوا عايزين النصيحه الصادقه المخلصه، مفيش دواء كحه قبل 6 سنين. كده عرفنا الوصفه المفيده وعرفنا ان مفيش ادويه كحه قبل 6 سنين. معلومتين مهمين كان نفسي اقولهم لحضراتكم، اتمنى يكونوا مفيدين واتمنى كل اولادنا الصحه والعافيه. شكرا جزيلا. ما تنسوش تشتركوا وتفعلوا زر الجرس وتكتبوا لنا كومنت باللي انتوا عايزينه، وادونا لايك او حتى ديسلايك لو انا مش عاجبكم. شكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.